Alors le plan غادي نتبعو غيكون على هاد لا فورم introduction chapitre 1 2 et 3 الاولى على البيلون الثانيه لي كونط الثالثه على السي بي سي. ما غاديش نيفوكي هاد الشابيتر، ما غاديش ندوي على هاد الشابيتر رابعه حيتاش نورمالمون دزنا لو سيستيم نيميريك، يعني ما بقيناش كنهضروا على شي حاجه سميتها سميتها كونطابيليتي مانيوال، يعني سيستيم كلاسيك، يعني تناخدو لي بابيي وتنبداو نعمرو في لي اوبيراسيون كونط. لا قبل ما نبداو انتروداكسيون اللي فيها غادي نعرفو بلي شنو هي اونتربريز. هي واحد لونيتي économique, financier, اللي permet de produire des biens et des services. اهم حاجه نعرفوا شنو هي لونتربريز. الوغ انا نحاول نفاسيليتي نعطي اكزامبل باش نفوت. لونتربريز هي شركه. شنو هو شنو كدير هاد الشركه؟ كتنتج لينا دي بيان اي دي سيرفيس. لا سورس ديالها سي اون سورس دو ريفوني بور الناس اللي خدامين، يعني الناس اللي خدامين في الاخر الشهر كتعطيهم واحد الصالير اللي هو سواء كنقولوا ليه صالير سواء ريفوني اللي كيسمح لهم انهم يشريو دي بيان حتى هما ودي سيرفيس اخرين. و لوبجيكتيف ديالها برينسيبال سي لا ماكسيميزاسيون دو بروفيت. يعني قلنا عندنا 3 سيكل دو فونكسيونمون ديال لي زونتربريز: cycle financier, cycle d'investissement et cycle d'exploitation. Le cycle financier c'est مهم. هاد لو cycle après اللي ما فهمهمش يقدر يخلي لي الا ما فهمتوهمش نقدر نشرحهم لكم. cycle financier باين هو لو cycle عنده علاقه بلي في لي فينانسي ديال لونتربريز. l'investissement استثمار ديال لونتربريز. و d'exploitation هو اللي عنده relation مع l'activité principale ديال لونتربريز. Alors, définition de la comptabilité: système d'enregistrement de plusieurs opérations réalisées par une entreprise durant une période. يعني واحد لو سيستيم اللي كيعاوننا اننا ندخلو فيه كاع المبادلات ولا كاع لي زوبيراسيون اللي تدير واحد الشركه. لوبجيكتيف ديالها هي دو كالكولي ان ريزولتا غلوبال ولا ان ريزولتا جينيرال. هاد لو ريزولتا سواء تيكون بوزيتيف كنسميو عندها بينيفيس، سواء كيكون نيجاتيف كنقولوا بلي لونتربريز عندها دي بير. الوغ ندوزو الشابيتر الاولى اللي هي البيلون. الوغ انا تنحاول نزرب باش لا فيديو ما تجيش طويله بزاف وحتى لي جون لا بغاو يتيليشارجيوها تجيهم فاسيلمون ا تيليشارجي. ديفينيسيون الاولى قال لك ان تابلو ديفيزي اون دو بارتي ديال البيلون qui recense et évalue en entité monétaire l'ensemble des ressources et des emplois de l'entreprise à une date donnée. Donc بلي البيلون مقسوم على جوج، في une partie اللي من بعد غنعرفو بلي سميتها passif و une partie active. passif qui représente les ressources ou l'actif qui représente les emplois. هاد الطابلو كي ريزومي لينا l'ensemble des ressources et des emplois mais فواحد لا دات اللي هي دوني، يعني en général une année. ديما كنهضروا على une année. Alors, le bilan, le bilan décrit la situation patrimoniale de l'entreprise à un instant donné. يعني le bilan كما قلنا كيخلينا نعرفوا la situation de patrimoine. Le patrimoine شنو هي la vraie valeur ديال le patrimoine ديال l'entreprise. Alors, structure de bilan قلنا فيه une partie d'actif ou une partie ديال passif. Actif qui représente les emplois كنلقاو مقسم 3: actif immobilisé la classe 2 في البلان كونطابل marocain, actif circulant la classe 3 et trésorerie active la classe 5A. Alors actif immobilisé, tout ce qui est immobilisé, tout ce qui reste dans l'entreprise à une durée supérieure à un an. يعني كيبقاو عندنا في l'entreprise اكثر من عام، سواء كيكونوا des immobilisations en non valeur بحال les brevets, des immobilisations incorporelles بحال le fonds de commerce. الناس اللي ما فاهميش le fonds de commerce غنعطي اكزامبل سامبل باش تفهموا. بارفو كنلقاو حانوت في المعارف داير 40 مليون وحانوت في البرنوسي مثلا داير 20 مليون. تتقول عندنا حانوت بلا ميم كاليتي الميم طاي الميم كلشي مي لا ميم سيرفاس مي لو بري سو ديفير. بارفو كيقول لك هذاك اللي غايبيع لك الحانوت في المعارف انا راه ما تنبيعش لك غير الحانوت، تنبيع لك الحانوت، تنبيع لك الكليان، تنبيع لك البلاصه. سكيفي هذا هو لو فون دو كوميرس. فون دو كوميرس هو انت كتاشطي واحد الحاجه اور كو هذاك المحل ماشي حاجه اللي هي دو فالور.
Immobilisation corporelle, tout ce qui est touchable dans l'entreprise, les bureaux, les chaises, etc. Ou les immobilisations financières, ce sont les actions et les obligations, ainsi les autres CVR, اللي هما supérieurs à un an اللي كتشري في l'entreprise. Actifs circulants, عندنا ستوك اللي هو داين. créance de l'actif circulant, les créances الناس اللي ما عارفينش les créances هما الفلوس اللي كتسال l'entreprise اللي كليون ديالها، يعني داكشي اللي كيعطي الكليون الشركه كتسمى créance. عندنا les TVP, titres de valeur de placement. هاد les titres de valeur de placement ce sont des actions ou des titres soit actions soit obligations mais كتكون la durée ديالهم inférieure à un an. alors هنا جينا la trésorerie active. la trésorerie active هي la trésorerie هي الفلوس، سواء كتكون عندنا في لا بنك، سواء كتكون عندنا في لا كيس، سواء كتكون sous forme des chèques. passif de bilan حتى هو il est divisé en trois parties. عندنا les capitaux propres. les capitaux propres كنلقاوهم les capitaux propres هما les capitaux اللي كيجيبوا لنا les associés في l'ouverture ديال l'entreprise. كنلقاو les dettes par exemple les dettes de financement. les dettes de financement ce sont des dettes supérieures à un an. les dettes de financement يعني السلف كتاخدو l'entreprise باش تمول ولا باش تفينانسي واحد لو بروجي، مي هذاك لو فينانسمون كيكون supérieur à un an، يعني كتاخد داك السلف في اكثر من عام، غتردو في اكثر من عام. باسيف سيركولون كيكونوا فيه لي ديت دو باسيف سيركولون، يعني كي سيركول دون لونتربريز، يعني لا دوري ديالهم اي انفيريور ا ان، يعني تسولفات ولا دي كريدي كتاخدهم لونتربريز مي ما كيديباسيوش لينا عام. تريزوري باسيف كنلقاو فيه كريدي ديسكونت، كريدي دو تريزوري اي بنك. كنلقاو هنا بنك، مي كنلقاو بنك avec solde créditeur, ce qui fait normalement le solde créditeur qui signifie في la réalité في la vraie réalité qui signifie ان لو كونت فيه الفلوس ديالنا. يعني هنا كريديتور ما كتعنيش ما جاياش من كريدي ملي كتسالي، لا كريديتور باغ كونطخ العكس ديبيتور. ملي كنبقاو تصود ديبيتور سكي في لا بنك كتسالك، مي الا كان عندك صود كريديتور سكي في نتا تتسال لا بنك. alors variation du bilan. alors في هاد لي variations de bilan، هاد لي mouvements de bilan on peut distinguer trois remarques. الاولى توتال داكتيف خصو ديما يكون كيتساوينا توتال داكتيف، سينو كنوصلوا للغامارك الثالثه هو اننا خصنا نديغاجيو واحد الريزولطا. يعني الغامارك الثالثه حنا قلناها الثانيه، chaque opération dans l'entreprise entraîne un changement sur le bilan de l'entreprise. يعني اي حاجه كدوز في وسط l'entreprise كتبان لينا. alors on passe زعما الكونكلوزيون ديال لو بيلون. لو بيلون يقدر يخلينا اننا نديغاجيو واحد لو ريزولطا. le résultat est égal ملي كنجيبوها من le total d'actifs moins le total de passif. إلا كان le total de passif actif est égal au total passif bien sûr que le résultat تكون كتساوي لينا زيرو. alors on passe للشابتر الثاني اللي هي les comptes. alors définition: le compte est un tableau qui enregistre les entrées et les sorties de valeur relatives à un élément procédé à l'entreprise, divisé en deux parties, une pour les augmentations et l'autre pour les diminutions. La partie à gauche s'appelle débit et la partie à droite normalement s'appelle crédit. Normalement même la partie à droite s'appelle débit et la partie à gauche s'appelle crédit. بزاف الناس غادي يقولوا بلي كاينين بزاف لي فود زعما دو فراب في لا بريزونطاسيون، راه غير حيتاش درت هاد لا بريزونطاسيون بالزربه اكوز د لا دوموند ديال بليزيور بيرسون اللي ما فاهمينش شحال من حاجه، دونك غير ما كنطابي بالزربه وداكشي باش نسالي، دونك سكي في هادشي كاينين دي. الوغ لي كونط كيكونوا على هاد الشكل. كونط عندنا هنايا الديبي وعندنا هنا الكريدي، ياك هنا الديبي وهنا الكريدي. الوغ عندنا ثلاثه ديال ستركتور دي كونط، عندنا ثلاثه لي بريزونطاسيون دي كونط، ثلاثه لي كونط. يعني ملي كيقول لك واحد البروف شنو هما لي فورم دو كونط اللي كاينين ثلاثه لي فورم، يعني ثلاثه انواع هما راهم لا ميم، غير بحال تنقولوا حنا في البريزونطاسيون في الرسمه ديالو il se diffère في لا بريزونطاسيون. عندنا الاول كيتسمى بريزونطاسيون ا كولون سيباري، كيف ما مرسوم كتكون فيه دات لي بيلي مونطو. لي بيلي اللي ما عارفينش لي بيلي هو واحد بحال كنقولوا حنايا واحد لو كومبليمون ديال لوبيراسيون. دابا حنا تيكون عندنا واحد لوبيراسيون، كتكون عندنا واحد لا فاكتور، كيكون عندنا النيميرو دو فاكتور، سميت ديال الفورنيسور ولا ديال الكليون ولا شي حاجه، دونك حنايا تنزيدوها في داك لي بيلي بحال سي ان كومبليمون ديال لوبيراسيون، سي ان بلوس
plus d'informations. Alors présentation تانية présentation à colonne jumelée جاية من لي جومون واقيلا المهم كتكون على هاد لا فورم، والاخرى هي البلي اوتيليزي، هي اللي كيخدم بها كلشي، هي شيماتيك. كتكون فيها هنا الديبي وهنا الكريدي، وكنديرو هنايا سو فورم دو تي، كنديرو النون اي نيميرو دو كونط، يعني لو نون اي نيميرو دو كونط اللي حنا بغينا نخدمو بيه، حيت دابا في لو بلان كونطابل اون تروف بليزيور كونط، و بور شاك وكل كونط نقدروا نديرو ليه هاد الرسمه. دونك بحال دابا مثلا عندنا في 5 عندنا في البلان كونطابل نيميرو 5 عندنا كنلقاو لا بنك، نقدروا نجيو هنا نديرو 5000 شي حاجه بنك، كنلقاو هنا المونطون مع لا دات وداكشي كيف ما هو مكتوب تما وباين. الوغ هادو هما لي كونط. صراحه لي كونط ما فيهمش حاجه بزاف اكسبليكي، بالنسبه لي جون اللي باقي ما فهموش غادي نحاول ندير اون فيديو بور لي زيكسبليكاسيون pour des applications pardon et des exercices. من هنا غتقدروا تفهموا هادشي سي بحال غير كنقولوا pour des notions de base ou pour avoir شنو غتقراو في هاد لا comptabilité générale وشنو هي هاد لا comptabilité générale. ندوزو الشابيتر الثالث اللي هو CPC compte des produits et des charges. Alors le compte des produits et des charges, un état de synthèse qu'informe sur la nature de résultat. Il établit en principe annuellement et synthétise toutes les opérations sous forme des charges et des produits pour déterminer le résultat global de l'entreprise. يعني تنشدو l'ensemble des charges de l'entreprise، تنقسم منهم l'ensemble des produits وكنديجاجيو الريزولتا ديال l'entreprise. كيف ما قلنا قبيله، واش هاد l'entreprise رابحه ولا خاسره. انوتي كو الريزولتا اللي غتخرج لك في لو كونط سي بي سي خصها تخرج لك في لو كونط دبيله لو ميم ريزولتا. ميمكنش عندنا الميم انتربريز ويخرجوا لنا دو ريزولتا اللي هما ديفيرون، حيت هاد لي كونط il se complète، يعني هما تقريبا لي ميم. واحد كنلقاو فيه لي زيموبيليزاسيون لي زاكتيف اي لي باسيف، وهذا فيه لي شارج اي لي. alors suite كنلقاو لا شارج شنو هي، elle est une somme d'argent versée ou à verser avec ou sans contrepartie. La charge entraîne l'appauvrissement de l'entreprise. يعني لا شارج شي حاجه شارج بحال كنتحمل كنقولك شارج التحمل، يعني واحد النفقات هما لي شارج النفقات، شي حوايج كتخسرهم لونتربريز يعني كتصرفهم لونتربريز. باغ كونطخ لي برودوي شي حوايج اللي عند لونتربريز، شي حوايج كتدخل بهم لونتربريز الفلوس، هما لي برودوي راه جايه من برودوي. حنا اصلا قلنا لونتربريز كدير لا برودكسيون دي برودوي، البرودوي دي برودوي. نورمالمون هنا لي برودوي شنو هما، elle est une somme d'argent reçue ou à recevoir avec ou sans contrepartie. Le produit entraîne l'enrichissement de l'entreprise. يعني le produit c'est une sorte de ربح للانتربريز. يعني كل ما كثروا عندنا لي برودوي، كل ما قلالو عندنا لي شارج، كل ما لونتربريز غديجاجي واحد لو ريزولتا اللي هو بوزيتيف. حيت الريزولتا هنا كيفاش كنلقاوه هو لونسوم برودوي موان لونسوم دي شارج. هادي واحد ستركتور دو سي بي سي كنلقاو فيه هنا اكسبلواتاسيون. l'exploitation tout ce qui est en relation avec l'activité زعما chaque jour ديال l'entreprise. يعني l'exploitation on trouve les opérations de chaque jour. les opérations de chaque jour كنلقاو فيه les produits d'exploitation، تنقصوا منهم les charges d'exploitation pour dégager résultat d'exploitation. يعني الريزولتا ديال l'activité كيفاش كنقولها زعما l'activité العاديه ديال l'entreprise. فينانسي عندنا كنلقاو فيه البوين الثاني هو الفينانسي اللي منه كنديجاجيو الريزولتا فينانسي. كيفاش كنديروا لا برودوي فينانسي موان شارج فينانسي. دونك لا ميم شوز كاين عندنا واحد الحاجه كتسمى ريزولتا كورون. ريزولتا كورون يعني اش كتعني؟ ريزولتا كورون كتعني انها الريزولتا العاديه يعني المعتاده عند لونتربريز. ريزولتا زعما بحال تنقول لك كاين شي واحد بحال مثلا كيتخلص للشهر وعنده بريم ديال العام، بحال دابا الريزولتا كورون ماشي متربطوش بالشهر والعام، راه كلشي هاد الريزولتا كنديجاجي واحد اون جينيرال ديال العام، حتى هادو كنحسبوهم في العام. اما شي حاجه كورون هي شي حاجه اعتياديه. هاد لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون دي فينونس وفينانسي كديرهم لونتربريز بواحد الطريقه بحال تقول يوميه، يعني ديما معتاده على هادشي كدير هاد لي زوبيراسيون بزاف. عندنا واحد الريزولتا اخرى سميتو الريزولتا نون كورون. الريزولتا نون كورون ديال لي برودوي نون كورون ديال
لي شارج نون كورونت، شي حوايج كديرهم مره في العام لونطربريز. مثلا كتبيع مثلا واحد لا ماشين كبيره، ما يمكنش واحد الشركه ديال الطيارات تبقى كل مره تشري طياره دير بها فواياج وتبيعها. مره ملي تبغي دير شي بروجي كبير تدخل شي نوفيل تكنولوجيا عاد كتبيع ديك الطياره وتجيب طياره اخرى. دونك هنا داكشي علاش كتسمى نون نون كورونت، يعني شي حاجه كديرها مره في شي حاجه، مره في لاكتيفيتي ديالك. اصلا هادشي بور بور ميو كومبروندر هادشي. الا كان عندكم لو بلان كونطابل ماروكان غتشدو تحاول تقرا غير شويه، تاخد غير من كل بحال غير من كل روبريك تحاول تفهم بحال لا كلاس 2 تحاول تفهم غير دي كومبونونط فيها، تاخد غير دي زيكزامبل. دوك لي زيكزامبل اللي هما حيين كيخليوك تفهم بزاف د الحوايج من القدام. فوالا من الاخر في الاخر كنلقاو بلي الريزولتا كورون اللي هو الريزولتا ديكسبلوطاسيون بلس الريزولتا فينانسي، وكناخدو داك الريزولتا كورون كنزيدو ليه الريزولتا نون كورون كنلقاو الريزولتا افون لامبو. الريزولتا افون لامبو يعني قبل ما تخلص واحد لونطربريز لامبو. اون فوا كنقصو حتى لامبو اللي هو لياس امبو سور الريزولتا، امبو سور لي سوسيتي يعني الفلوس اللي كتخلص لونطربريز ليطا على لاكتيفيتي اللي كدير. كنلقاو الريزولتا نيت ديكسبلوطاسيون de l'exercice pardon، يعني الريزولتا فينال، يعني شنو هي الريزولتا فينال ديال هاد لونطربريز. الوغ هادي هي البريزونطاسيون ديالي، حاولت نسامبليفيي لو بلو بوسيبل داكشي اللي كاين. صراحه حاولت انني نعطيكم لي نوسيون دو باز بواحد لا مانيير اللي هي شويه سامبليفيي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا شي شويه. غنزيدكم اون اوتر بريزونطاسيون الا كنتو انتريسي بلي الناس عجبتكم لا بريزونطاسيون ils sont pour. غادي نقدر نزيدكم دي زوطخ بريزونطاسيون، وحده غادي نزيدها لكم بعدا في لا كونطابيلتي. غنزيدكم وحده اللي فيها لي زابليكاسيون اي لي زيكزارسيس. ماشي بزاف مي بون اللي يقدروا مثلا يزيدوا يكونكريتيزيو ليكم ليدي، يعني تزيد تبان لكم ليدي كيفاش كومون سا مارش كومون سا فونكسيون هادشي كامل اللي حنا درنا اليوم. وي دوطخ بريزونطاسيون يكونوا ان شاء الله علاش لا في الماناجمنت اي l'introduction à l'économie. Merci à votre attention et Inch'Allah, autre vidéo.